السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قناتكم الجديدة المخترع عبدالرحمن. النهاردة يا جماعة اخترعنا مكيف صحراوي، يلا بينا نشوفه. هواء دي المراوح بتاعت الهواء. واحنا في حاجة عاملينها محج وصل عمال في اختراعات بيبدأ واصل. بصوا كده الهواء يروح يمين، كده واصل واصل، كده الهواء يروح شمال. دي محج واصل عملها البوز بتاعه ده، وبعد كده الهواء يروح شمال وكده يمين، كده في النص. ودول الواحدين اللي يطلعوا هوا زي ما يكونوا في مسابقات رمى. بعد كده يا جماعة هنشوف نظام وكوديته كده أخواتي. ده البوز بتاع النظام الهواء. طبعا هذه دي المروحة المتجدة بالمطية ينتجها في الدنيا. في المروحة المتجدة كده هو ده السلك المشتغل الطويل. كده هنكب المية ونشوفه، هنثبته كده. بعد كده يا جماعة هنكب المية زي ما قلت. بعد ما كبنا المية نشوف كده من جوا. بعد كده نشغل. أنا مشغل على شحن يا جماعة زي دي، شحن 12 فولت، أو انتوا دمجكم بطارية عادي مثلا هنوصله في الأسلاك دي. بعد كده بعد ما وصلنا الأسلاك هنجرب. بعد كده يا جماعة هو دلوقتي شغال اهو. طلع النبي جايب هوا الساقع يعني. بصوا من جوا متنسر لسه. يعني وهو ساقع جوا.
هذا كده شغلنا على بطارية موتوسيكل بقي هواء شديد، وكنت هنغطي البوز بتاعه. بعد ما غطينا البوز برضه كنت شغال كله. إن شاء الله لو الفيديو عجبكم وعملتوا اشتراك معي على القناة بإذن الله هعمله وكده، والهوا رايح هنودوه كده.